بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات هذه القناه ديالنا سولو اس في تي. اذا تحت الطلبه ديالكم جبنا لكم اليوم فرد محروس بالنسبه للتلاميذ التلميذات ديال اولى بكالوريا خيار فرنسي، اولى بكالوريا علوم تجريبيه خيار فرنسي. كنا سبقنا ودرنا فيديوهات ولا تمارين في الفصل الاول لو شابيتر 1، درنا تمارين كونسيرنون لابسوربسيون دو لو اي دي سيل مينيرو. وبالنسبه للفصل الثاني لي زيشونج غازو شي لي بلانت كلوريفيليان، التبادلات الغازيه عند النباتات اليخضريه، حاولنا نديرو فيه فرد اللي هو بطبيعه الحال فرد غير محروس هو مجموعه من التمارين بحال الفرد المحروس. الوغ نبداو ما نطولش عليكم بزاف، نبداو. اذا هنا عندنا des questions à répondre. Donc parmi les affirmations suivantes, choisissez là où les bonnes affirmations. Donc عندي واحد l'affirmation, bien عندي واحد la proposition, une question, un concept، وعندي فيه الاختيارات. الوغ السؤال الاول مباشره نبداو. لا فوتوسينتيز التركيب الضوئي اي رياليزي باغ توت لي زيتر فيفون. واش تيديروه كاع الكائنات الحيه؟ لا، كيديروه فقط غير النباتات، اذا هذا غلط. اي رياليزي باغ لي فيجيتو كلوروفيليان، كيديروهم النباتات اليخضوريه، النباتات اللي عندهم اليخضور، هذا صحيح. elle permet la synthèse de dioxyde de carbone، كيصايب لا سانتيز هي تيركب. elle permet la synthèse de dioxyde de carbone. واش تيصايب ثاني اكسيد الكربون؟ لا، ماشي تيصايبو، ولكن يقدر يكون تيطرحو. permet la synthèse de matière organique، كيسمح بالتركيب ديال الماده العضويه، اذا هذا حتى هو صحيح. دونك الاختيار اللي صح هو ان الفوتوسينثيز est réalisé ou bien est réalisé par les végétaux chlorophylliens كيديروه النباتات اليخضريه. elle permet la synthèse de la matière organique، كيسمح بتركيب الماده العضويه. بالنسبه للسؤال الثاني عندنا في هذا الغراف هذا en se mettant des organiques organismes chlorophylliens، واحد النباتات يخضريه à des périodes d'obscurité et d'éclairement، حطيناهم في واحد الوضعيات ديال l'obscurité في الظلمه، ومرات اخرين حطيناهم في الظلام. et enregistre dans un milieu fermé dans lequel on a enregistré la teneur en CO2 et en E2. حطينا هاد النباتات ديال لي زوغليان في واحد الوسط مغلق، وبقينا كنحسبوا au cours du temps بقينا كنحسبوا la teneur en CO2 et la teneur en O2، ولكن كنبدلوا، مره كنديروهم في الظلمه نفس الوسط اللي فيرمي، ولكن مره كنديروهم في الظلمه، مره كنديروهم على لوبسكوريتي. ما عرفناش هنايا وقتاش كانت الظلمه وقتاش كانت لوبسكوريتي، ولكن في هذا لو غراف لو طو دو غاز عندنا لو طو دو غاز اون ميكرومول. بالنسبه لهاد لا كورب اون بلو ديسكونتيني، هذه كتمثل لنا الاو 2، وبالنسبه لهاد لا كورب اللي بالكحل اون نوار كتمثل لنا لا تونور اون سي او 2. اذا الا بغينا نشوفوا في الدقائق الاولى، الا بغينا نقولوا اولا في حدود الدقيقه 6 او من قبل، اولا في الدقيقه 5، شنو كنلاحظوا؟ ان لا كونسونطراسيون ديال سي او 2 ولا كونسونطراسيون ديال الاو 2 كانوا مستقرين، ولكن انطلاقا من الدقيقه 5 حتى تقريبا الدقيقه 15 شنو وقع؟ فكنلاحظوا انخفاض ديال كميه السي او 2 وارتفاع ديال كميه الاو 2. وقتاش النباتات كترتفع الكميه ديال الاو 2 في الوسط، بمعنى ترى النبته طرحات الاو 2، ولا انخفضت كميه السي او 2 في الوسط، بمعنى راه النبته امتصات السي او 2. اذا هذا الشيء اللي وقع وقتاش كيوقع طرح السي او 2 او عفوا امتصاص السي او 2، انخفاض الكميه ديال السي او 2 في الوسط، وارتفاع الاو 2 ارتفاع كميه الاو 2 في الوسط. دونك هنايا وقتاش كيوقع هذا الشيء؟ كيوقع هذا الشيء بوندون لو جور او بيان فاش كتكون عندنا لا ليميير، مفهوم؟ من بعد هاد القيم ديال سي او 2 كيحاولوا يرجعوا انهم القيم الكميه ديال سي او 2 كتبدا تنقص، بعد باردون الكميه ديال او 2 كتبقى تنقص، والكميه ديال سي او 2 كتبدا ترتفع، ترجع للقيمه ديالها الحقيقيه. اذا en étudiant ce graphique on peut déduire، انطلاقا من هذا المبيان شنو نقدروا نقولوا؟ لي زوغلين ont été éclairés de 0 à 5 minutes، من 0 حتى الدقيقه 5 قالوا لنا بان هاد لي زوغلين سون تيتي اكليري. واش كانت عندهم الاضاءه؟ لا، من 0 حتى ل 5 لو كانت الاضاءه
غترتفع مباشرة، غترتفع كمية الأو2 وغتنخفض كمية CO2. يعني أن النبتة غتمتص CO2 وغادي تطرح الأو2 يعني في ليكليراج. دونك هذا لافيرماسيون خاطئة. لي زوغلين اون تيتي بلاسي ا لوبسكوريتي، كانوا في الظلمة اونتر 5 و 15 مينيت. من 5 حتى ل 15 مينيت كنلاحظوا انه الكميه ديال او2 بقات كتنقص، باردون الكميه ديال السي او 2 بقات كتنقص والكميه ديال الاو2 بقات كتزاد. شنو معنيت الكميه ديال الاو2 كتزاد في الوسط؟ معنيتها ان النبته كطرح الاو2، ومعنيتها ان النبته كتمتص السي او 2. وهاد العمليه ديال طرح او 2 وامتصاص السي او 2 ما يمكن ليها تكون الا في لا ليميير، يعني فاش كتكون الاضاءه. وهما كيقولوا لنا لي زون اون تي بلاسي ا لوبسكوريتي، في الظلمه اونتر 5 و 15. دونك هذه حتى هي الي فو. Les Anglais n'ont été placés à l'obscurité qu'à partir de 15 minutes. يعني هاد لي زوغلين ما دخلوا لوبسكوريتي او لا ما توضعوا في لوبسكوريتي حتى انطلاقا من يعني من دقيقه 15. دونك هذه تقدر تكون صحيحه، ولكن ما عندناش لا سويتش ديال لو غراف باش نقدروا نحسموا، لان هاد القيم تخصهم يرجعوا لبلاصتهم. لي زوغلين ont été éclairés entre 5 et 15 minutes، يعني ما بين 5 حتى ل 15 دقيقة. ما بين دقيقة 5 حتى لدقيقة 15 كنلاحظوا أنه عندنا ارتفاع ديال كمية الأو2 وانخفاض الكمية ديال السي او 2. وهذا الشيء ما يمكن يكون إلا في ليكليراج، يعني بوجود الإضاءة. مفهوم؟ إذا هنايا هذا الاختيار يعني اللي صحيح هو الاختيار الاخير، يعني كان اكليراج ما بين دقيقه 5 ودقيقه 15، واللي خلاو ان الكميه ديال الاودو ترتفع والكميه ديال السي او 2 تنخفض. يعني ان النبته امتصت هاد السي او 2 اللي انخفض الوسط وطرحت الاودو الذي ارتفع في الوسط. على شال دو لا بلانت، على مستوى النبته، لا فوتوسينثيز بيرمي لا برودكسيون دو، التركيب الضوئي كيمكننا مناش واش لا برودكسيون ديال يعني انتاج ديال الاملاح المعدنيه، الماده العضويه، ديوكسيد دو كربون، انتاج لا ليميير. لا ما يمكنش. دونك النبته شنو كدير؟ كتمتص، ماشي كتنتج، كتمتص الاملاح المعدنيه وكتمتص السي او 2، كتمتص املاح معدنيه من الجذور يعني من لي بوال ابسوربون، وكتمتص السي او 2 اترافير لي زيستوما اللي كاينين في لي فوي ديالها، وكتمتص او بيان il capte l'énergie lumineuse et la transforme en énergie chimique. اذا النبته شنو كتنتج فاش كتاخذ لي سيل مينيرال وديوكسيد دو كربون؟ كتنتج لينا لا ماتيير اورغانيك، دونك لا برودكسيون دو لا ماتيير اورغانيك. اذا هذا بحال نقولوا كان هو السؤال يعني ديال استرداد المعارف او بيان لي كيستيون دو كومبريونسيون. غنشوفوا ان اكزرسيس دو سينتيز، واحد التمرين ديال التركيب، او بيان كنسميوهم هادو يعني في العلوم الطبيعيه كنسميوهم لي زيكزرسيس دو ريزونمون سيونتيفيك او بيان ديال كومونيكاسيون غرافيك، يعني الاسئله او التمارين ديال الاستدلال العلمي او ديال التواصل الكتابي. سي بريسك لا ميم شونس. الوغ pour étudier l'influence، donc هاد التمرين راه مستقل على التمرين الاخر اللي شفناه. alors pour étudier l'influence et de l'éclairement sur la transpiration de l'Orière rose، يعني باش نشوفوا التاثير ديال الاضاءه على على لا ترانسبيراسيون ديال لوريير روز نوريون اوريونت، اون رياليز ليكسبيريونس سويفونت. غنديروا واحد التجربه باش نشوفوا التاثير ديال الاضاءه ليكليرمون على لا ترانسبيراسيون. شنو هي لا ترانسبيراسيون؟ هي العمليه ديال النتح، هي ان النباتات كطرح لينا كتاخذ الماء والاملاح المعدنيه من الجذور ديالهم، ومن الجذور اولا من لي بوال ابسوربون، وكتخرجهم من الاوراق من بعد ما كتصعد لا سيفغيت للاوراق. الوغ لا سيفغيت هي لو ميلونج ديال الماء والاملاح المعدنيه اللي كتمتصهم النبته. اون ميزور لا فارياسيون دو لا ترانسبيراسيون شي لو لوريي روز اون فونكسيون دو ليكليرمون. غادي نعبروا اولا غادي نحسبوا التغير ديال لا ترانسبيراسيون عند هاد النبته اون فونكسيون ديال ليكليرمون. فلاحظوا معايا، عندي هنايا لا ترانسبيراسيون اون يونيتي اربيترير بواحد الوحده اعتباطيه. لاحظوا معايا هنا ا لوبسكوريتي كيفاش كانت لا ترانسبيراسيون، دونك لا مواتي ديال لونيتي اربيترير. هنا
على ليميير فاش يعني درناها في الاضاءه طلعت وتضاعفت الكميه يعني 3 المرات الا بغينا نقول. من بعد ما رجعنا للوبسكوريتي عاود رجعت للقيمه الاصليه اللي ضعيفه. من بعد ما حطيناها في لا ليميير عاود ارتفعت. اذا هنا فاش كتكون الوبسكوريتي كتنخفض لا ترانسبيراسيون، وفاش كتكون يعني لا ليميير او بيان سو لا ليميير كترتفع لا ترانسبيراسيون. اذا هاد لا ترانسبيراسيون شنو نقدروا نقولوا؟ اذا هنا ما غنجاوبوا حتى على السؤال. دونك هنا ما غادي نجاوبوا على سمحوا لي. دونك هنا ما غنجاوبوا على حتى السؤال، غادي نحاولوا نشرحوا. الوغ هنا هاد لو غراف كيمثل لنا ليفي دو ليكليرمون سير لا ترانسبيراسيون شي لو لوريي غوس، يعني التاثير ديال شده الاضاءه على النتح. دونك حنا فاش حللنا قبل ما نجاوبوا على الاسئله درنا فقط تحليل. الوغ انا هنا قالوا لنا اناليزي لا كورب كود بوطون ديدوير. حلل لنا هذا المنحنى، وشنو تقدر تقول لنا من خلال تحليل هذا المنحنى؟ جوج représenter sur le document 2 ou bien sur le document 1. يعني في هذا le document à l'aide d'un schéma légendé les stomates observés en état 1 et en état 2. يعني les stomates اولا هذوك الثغور اللي تيكونوا في لا فاس انفيريور ديال لي فوي، اللي تيكونوا في لا فاس انفيريور ديال لي فوي. دونك شنو تيوقع لهم اولا كيفاش تيوقع لهم؟ دونك عندنا ايطا 1 دو ستوما و ايطا 2 دو ستوما. دونك غادي نشوفوا الحاله ديال لي ستوما à l'obscurité et à la lumière. Les stomas observés en l'état 1 et en l'état 2. 3. C'était d'autres facteurs climatiques qui constituaient d'autres facteurs climatiques qui conduisent à l'état 1. يعني شنو هما لي فاكتور كليماتيك اللي غيوصلوا النبته او l'état 1 ديال لو ستوما. دونك اون فا ايسيي دو ريبوندر. بالنسبه للاناليز ديال لا كورب قلنا بان على لوبسكوريتي كتكون لا ترانسبيراسيون ضعيفه، على لا ليميير كتكون لا ترانسبيراسيون تري امبورطون. دونك لا ترانسبيراسيون يعني اللي نقدروا نديدويري شنو هو ان لا ترانسبيراسيون elle est en relation directe avec l'obscurité et la lumière. Donc, d'après cet enregistrement, on constate que la transpiration chez le laurier rose variait en fonction de l'éclairement. يعني النتح كيتغير بدلالة الإضاءة. Elle est important en présence de la lumière. يعني النتح مهم بوجود الإضاءة. Et faible en obscurité. وكيكون هذا النتح يعني la transpiration ضعيفة في الظلمة. Donc, la lumière influence l'ouverture des stomas, d'où l'augmentation de la transpiration. إذا شنو؟ يعني كنقولوا بأن الضوء كيأثر على لوفيرتور ديال لي ستوما. بحال غادي نقولوا هنا فاش كتكون لوبسكوريتي كيكون ضعف، كيكون يعني لا ترانسبيراسيون ضعيفه، اي دونك لي ستوما غيكونوا فيرمي. وهنايا على لا ليميير دونك هنايا على ليميير كتكون لا ترانسبيراسيون مهمه، يعني كيكونوا لي ستوما سون اوفر. هنا فقط حنا درنا التحليل، ولكن باش نجاوبوا على السؤال الاول قال لك سور لو دوكيمون 1 à l'aide d'un schéma légendé les stomas observés يعني ريبريزونتي في هذا لو دوكيمون. اذا باش نجاوبوا على هذا السؤال غادي نحطوا الشكل ديال الستوما. هنا قلنا ان الستوما غيكونوا فيرمي، علاش؟ حيت لا ترانسبيراسيون ضعيفه. وهنا لي ستوما غيكونوا ليطا 2 يعني الستوما غيكونوا اوفيرت، علاش؟ حيت لا ترانسبيراسيون تري امبورطون. اذا كيف ما تشوفوا هنايا فالماء كيخرج من هاد لي سيليل وكتولي بلاسموليزي وكيتسدوا هادوك لي ستوما فين وقتاش بوندون لوبسكوريتي. ولكن في ليطا 2 يعني في لا ليميير الماء كيدخل لهاد لي سيليل ستوماتيك، هاد لي سيليل ستوماتيك، وبالتالي دونك هاد لي سيليل ستوماتيك يعني تيتحلوا اولا كيتكبر لوستيول، كيتحلوا هاد لي سيليل ستوماتيك وتكبر لوستيول باش كيتحلوا لي ستومات باش كتقدر دير لي شونج. سيتي دوطخ فاكتور كليماتيك كي كوندويز على ليطا 1. شنو هما لي زوطخ فاكتور اللي غادي يخليو توقع لينا la fermeture ديال لي ستوما؟ دونك la transpiration est en relation directe avec l'ouverture du stomac. Elle est influencée par plusieurs facteurs بحال la lumière, la température, l'humidité et la concentration en CO2
2 مليو. نشوفوا التمرين الاخير او التمرين الثاني في هذا الفرض. دي زيشانتيون او بيان لي زيشانتيون دو 3 فيجيتون في ديال لي بينارد في ديال لارك دو فيكوس وديال تيبركل دو بيتراف. دونك خدينا لي بينارد والفيكوس او البيتراف سون فينمون ديكوبي، قطعناهم قطع دقيقه جدا اي بلاسي دون ان بيشير. اون يعني درناهم في واحد ان بيشير. اون يوتيليز ان ديسبوزيتيف ديكزاو يعني ليكسبيريونس اسيستي بار اورديناتور كنستعملوها العده permet d'estimer la concentration en مو 2 باش نحسبوا التركيز اولا نقدروا التركيز ديال لو 2 اللي كاين في l'air ou de l'eau en contact avec les échantillons de végétaux. Au cours de la misère, on alterne des périodes d'obscurité et de la lumière. يعني مرة كنا كنديروا في l'obscurité مرة كنا كنديروا في لا lumière وكنعبروا لا تونور en CO2 يعني لو بورسونتاج ديال لو CO2 الا بغينا نقولوا. فهنا عندي 3 كورب، لا كورب en vert, la courbe en noir et la courbe en rouge. La courbe en rouge هي ديال البيتراف، la courbe ديال en bleu الا بغينا ou bien en violet هي ديال الفيكوس، و la courbe vert هي ديال لي بينارد. الوغ الا لاحظنا هنايا سيغ لاكس دي زابسيس عندنا لو فاكتور دو طون وكنا كنغيروا يعني بارفوا كنديروا ا لوبسكوريتي بارفوا اون تريت اون في ليكسبيريونس دون لا ليميير اي اوتر فوا on fait l'expérience encore une fois dans l'obscurité. Enfin, comme vous voyez avec moi, vous observez que là, pour la courbe d'un peinard et la courbe d'un ficus, ils sont identiques. Hein? Les valeurs sont différentes. Hein? Donc, les valeurs des peinards sont plus grands que les valeurs du ficus. ولكن les peinards والفيكيس الشكل ديال لاكورب يعني متشابه. فلاحظوا معايا الوبسكوريتي في الظلمه كتطلع الكميه ديال السي او 2 عند عند الفيكوس وعند لي بينار وحتى عند البيتراف. ولكن pendant la lumière comme vous voyez les peinards et le ficus يعني في الوسطين بجوج ديال لي بينار وديال الفيكس كنلاحظوا بان الكميه ديال السي او 2 كتنقاص في لا ليميير. يعني ان هاد النباتات كيمتصوا السي او 2، هاد الفيكس ولي بينار كيمتصوا السي او 2 في لا ليميير وتيطرحوا السي او 2 فين في l'obscurité. Encore une fois, في l'obscurité, la concentration ou bien la teneur dans CO2 en obscurité augmente encore une fois. شنو معنيت هذا؟ معنيت هذا بان النبته راه كطرح CO2 في l'obscurité كيف ما تشوفوا هنايا معايا في l'obscurité كيرتفع، ولكن في لا ليميير عند لي بينارد وعند الفيكيس la concentration ou bien la teneur en CO2 elle diminue. دونك معنيت هذا انه تيمتص الاو 2 في لا ليميير. هاد النبتات بجوج لي بينار والفيكس تيمتصوا السي او 2 في لا ليميير وتيطرحوا السي او 2 في لابسكوريتي. ولكن الا لاحظتوا معايا هاد لا كورب ديال البيتخاف دابا حنا راه ما كنجاوبوا حتى على السؤال غير تنديروا التحليل. بحال عندنا السؤال الاول هو حليل حنا تنجاوبوا عليه مفهوم. حنا عاد تنقراو هاد المنحنى باش تعرفوا كيفاش تقراو المنحنى. الا لاحظتوا معايا هاد البيطراف شوفوا لا كورب est en augmentation plus que la concentration ou bien plus que le temps progresse la teneur en CO2 augmente. كل ما زاد الوقت كتزاد حتى لواحد الوقيته كتولي بريسك كونستانت. اذا البيتراف بحال الشمنطر ما عند بحال كنقولوا ما كتاثرش لينا بلا ليميير وبلا لوبسكوريتي، ديما كطرح لينا لو سي او 2 مفهوم. ديما كطرح لنا السي او 2 ماشي بحال لي بينارد والفيكوس اللي كيتاثروا بلا ليميير. دونك هنا البيتراف ديما كطرح سي او 2 سوا في لا ليميير سوا في لوبسكوريتي. لي بينارد والفيكوس لا. الوغ هاد لو غراف كيمثل او بيان هاد يعني الشكل اللي عندنا كيمثل ليفوليسيون دو لا توليرونس سي او 2 دون لير او دون اون كونتاكت افيك لي فراغمون دي فيجيتال en fonction de temps. نشوفوا الاسئله اللي عندنا. décrire l'évolution de la teneur en CO2 dans l'air ou l'eau
en contact avec les différents fragments des végétaux en fonction de temps. Expliquer les résultats obtenus, indiquer des conditions nécessaires à la photosynthèse mise en évidence par ces expériences. إذا السؤال الأول تقريبا جاوبنا عليه، هو قال لك ديكريغ ليفوليسيون ديال السي او 2، يعني بين لينا كيفاش كيتغير لو سي او 2. جوج اكسبليكي لي ريزولتا اوبتوني، فسر لينا هاد النتائج. ثلاثه indiquer de conditions nécessaires à la photosynthèse à la photosynthèse mise en évidence par exemple par ces expériences. يعني شنو هما الشروط ضروريه للتركيب الضوئي اللي كتبينهم لنا هذه التجربه. اذا السؤال الاول تقريبا جاوبنا عليه، هو قلنا ان لي بينارد والفيكوس كيتاثروا، يعني كيطرحوا السي او 2. علاش؟ حيت لا كونسونطراسيون ا ليكستيريور في البيشير كترتفع ا لوبسكوريتي، ولكن لا ليميير كتنقص. يعني ان هاد النبتات بجوج لي بينارد والفيكوس كيمتصوا السي او 2 à la lumière et le rejet pendant ou bien à l'obscurité. Donc, d'après la courbe, on constate que la teneur en CO2 dans l'air pour les peinards ou dans l'eau pour le ficus est important en obscurité et diminue en présence de la lumière. Pour le betterave, la teneur en CO2 augmente progressivement en fonction du temps, indépendamment de la variation de l'éclairement. يعني هاد البيتراف ما عندهاش علاقه بالتغير ديال الاضاءه، سواء لوبسكوريتي سواء لا لوميير. لو سي او 2 بيان لا تونور ان سي او 2 augmente progressivement، يعني بشكل تدريجي. هنا اكسبليكي لي ريزولتا، كيفاش غنفسروا؟ الوغ اون اوبسكوريتي لي بلانت كلوروفيليان كوم لي بينارد دو ليفيكيس ريسبير. يعني شنو؟ يعني كتمتص لو سي او 2 وقتاش؟ في لوبسكوريتي. لوبسكوريتي بحال الانسان تدير لا ريسبيراسيون، كتمتص الاو 2 اي elle libère le CO2. Donc هنا on parle des échanges gazeux respiratoires، يعني تبادلات غازية تنفسية. ولكن en présence de la lumière on assiste aux échanges gazeux photosynthétiques. كيفاش؟ في لا ليميير راه تتنقص الكمية ديال CO2 وكترتفع الكمية ديال O2. يعني هنا ماشي ما نهضروش على الاو 2 حيت ما عندناش هنا، ولكن فاش كتنقص الكميه ديال الاو 2 في لا ليميير معناتها راه النبته امتصاتو. دونك مي اون بريزونس دو لا ليميير اون اسيست ان ايشانج photosynthétique, échange gazeux photosynthétique. Ce n'est pas le cas pour le betterave qui est une plante non chlorophylle. البيتراف بحال الباربه هي نباته، ماشي الباربه ولكن لي بيتراف يعني الشمندر، نباتات غير يخضريه. Les deux conditions nécessaires à la photosynthèse mises en évidence par ces expériences هو لا ليميير ولا كلوروفيل. علاش؟ لان هاد التجربه البيتراف ما طلعاتش حسيتي ما تاثرتش بلا ليميير وبلا سكريتي، توجور ال ريجيت لو سي او 2. دونك هنا كيبين لي علاش، لانها سيتي بلانت نون كلوروفيليه. يعني الشرط باش تنتج الماده العضويه اولا باش يكون لا فوتوسينتيز هو تكون عندنا ان بلانت كلوروفيليه. زائد الشرط الثاني شنو هو يكون عندنا لا كلوروفيل. الوغ هنا كنكونوا تقريبا سالينا هاد ليكزارسيس هذا اولا هاد الفرض هذا. نلتقي في فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. دونك اللي عنده شي سؤال يخلي لنا في كومونتير، راه كنحاولوا ما امكن اننا نجاوبوا على كاع الاسئله. والله يخليكم، لانه فاش شفت الاحصائيات لقيت واحد النسبه كبيره ديال الناس اللي كيشاهدوا القناه، تقريبا 73% حتى 74% كيشوفوا لي فيديو ولكن ما مديرينش ابوني. ما تخسر والو الا درتي ابوني وفعلتي زر الجرس باش فاش يعني نلوحوا شي حاجه سور يوتيوب في لاشين ديالنا كتقدروا تلقاوها. ما نطولش عليكم، نلتقي في فيديو اخر. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.